أنا وعم أقشر البرتقاني عم بدأت تهتز الدنيا. قلت لها يمكن هزة أرضية. ثانيتين قلت لها هي ما أنا هزة، هذا زلزال. معي شابين نايمين معي بالشقة، فيقتهم وهي معي على المكالمة، كنا فيديو هسه عم نحكي. ونزلت إلى الشارع. هون قلت لها انه خلص زلزال، هذا زلزال كبير، لانه سمعت صوت الارض انا وقت صاحت. فايق قاعد هون. انا مفكر انه الزلزال بتركيا، نحن متعودين انه يصير زلازل بتركيا، بس بسوريا ما في زلازل. فقلت لهم للشباب اللي معي اثنين انه عنا عمل كتير بتركيا.